بركاته. كيف حالكم يا شباب؟ ان شاء الله تكونوا بألف صحة وبألف خير. اليوم حننزلكم لعبة مودرن وورشيب. طبعا انتم بتعرفوا انه انقطعت اكتر من ما بعرف كم شهر، ويعني كان عندي دروس وعندي مدرسة. يعني هلا ما تقول احنا بالصيفية، بس هحاول قد ما فيني انزل فيديوهات. طبعا اليوم حنلعب هاللعبة بنصحكم كتير نلعبها. اليوم حنعرفكم على شو اسمه. السفينة المفضلة عندي هي RF ادميرال كونستن. اوكي، هذه السفينة حاولت طورها قد ما فيني. طبعا لو بتشوفوا هون، ها، طورت قد ما فيني، بس واللي بعد كلياتهم جبتهم جداد، فبدي جربها معكم. عرفتوا كيف؟ فيلا خلينا نفوت على الماتش. طبعا اول شي حنجربها بالاوفلاين، بعدين حنلعبها مع الكمبيوتر، بعدين ضد شو اسمه. وطبعا اللي ما حط لايك هلا يحط لايك مشان ننزل اكتر فيديوهات، وشوف انه لما يكون في كتير تفاعل بالفيديو نزل فيديوهات اكتر. يلا هلا حنبلش. يلا بسم الله. خلينا نجيب هدول هون وهون. يعني هلعب بهذا، لا ما بهذا. طبعا إذا أهم شيء لما تكون الطيارة هاي الطيارة، لازم أول شيء تكشف كل العادي. عرفتوا كيف؟ أول ما تكشفهم كلهم بتبلش تضرب. هيك اوكي، لكن ما اكتشفنا بعدين النهاية. ما صار شي نكمل. طبعا ملفلة مليون يا زلمة، كتير يعني تعبت عليا وراح كتير ذهب مني لحتى اقدر. طبعا اللي بيقول لي كيف بيجيب ذهب، بيكون على اليمين في تبع فيك تحضر فيديو بيطلع لك شو اسمه، بيطلع لك هذا، بيطلع لك بتحضر فيديو بيطلع لك شو اسمه، بيطلع لك 30 ذهب. عرفت كيف؟ فاللي بده ذهب في هالطريقة وفي الطريقة التانية. أنا كل ما قتلت واحد بيعطوك ذهبة أو ذهب تاني على حسب السفينة. عرفت كيف؟ وإن شاء الله هالمقطع الجاي للمبتدئين كيف شو بيعمل. عرفت كيف؟ فأول شي كمان هلا نقتل شي واحد اثنين هيك شي. طبعا مني كل هالقد يعني قوي بهاللعبة، بس اللي بعرفه عم قلتني، واللي بعرفه من الفيديوهات اللي بحضرها عم قلتني مشان تستفادوا ان شاء الله. واللي ما حط لايك يحط لايك، وصلونا 100 لايك. يلا، ولا مرة بحياتي وصلت 100 لايك. يلا فوتوا اعملوا لايكات. خلينا نطلع هلا هادي. يلا، ولا واحدة، حظي دفع فيه. يلا بس واحدة بس. يلا ما نضربني شات. موتونا كلياتهم علي. والله لا تشوف. قتلته هلا بس حنشوف. والله حنشوف. بس المشكلة يعني أنا ممكن أموت بأي ثانية، لأنه دمي 93,000، مشكلة كبيرة. والله بعرف المكان مبينة يعني. اوكي، رحنا فيها. يلا
اوكي لازم نركز ركزوا معي. اوكي اوكي حمود موجود ممكن. لا احنا فيها يعني دفعت علي مصاري انا يعني حنموت. انا 100% حنموت يعني اذا عشنا يا حظنا يا حظنا اذا عشنا. مستحيل نعيش مستحيل متنا موتنا. يلا خلصوني يقتلوني متنا. والله حظي حلو. يلا لا الله بشع. المهم هلا بنحضر فيديو بس ما ححضر يعني. فجابت 299 ألف منه كل هالقد قوي. أنا صراحة ما بعرف يعني ضايع شوي. خليكن معي بس بدي اشوف تطويرات. اوكي بس اوكي ما بنصح ولا واحد يشتري ما حدا يشتري. اللي بده يشتري اللي يعني ليفله مثل ليفلي 13 يشتريها احسن بكتير، احسن بمليون مرة. اما ما بنصحكم ابدا ما بنصحكم ابدا تشتروها. واللي بيشتريها يشتريها بس ما بنصح اي حدا يشتريها لانه اول شي حقها 4 مليونين يعني رخيصة كتير يعني. ليك حتى اللي وراها ب4 مليون و700 ألف واللي قدامها 5 مليون و200 ألف وها مليونين. انا اشتريتها وقتها لانه كان جعبالي كتير سوق طيارة بمودرن وورشيب فعرفت كيف. وكمان اللي ما بيعرف اللعبة اسمها مودرن وورشيب فهيك يعني كتير ما بنصح حدا. قيمها 5/10. حاولت قد ما فيها فيمكن هلا ما بعرف اذا فيني بيعها فحشتريها ارخص اغراض وبيع كل شي معها. اوكي حنلعب ضغط تاني ومشان نشوف الفرق بين ها وها. حنلعب بها بالاوفلاين كمان. حنلعب بها بالاوفلاين. طبعا لو بتشوفوا لكي هون على الزاوية 30 وتبعت الزرقاء. حنشرح كل شي ان شاء الله الفيديو التاني بس انتو حطوا لايكات. خلينا نبلش وتشوف. لا اوكي هلا يلا حنلعب وان شاء الله نربح بيها عشان ما يعني تفضحني. يلا بلشنا. بسم الله توكلنا على الله ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يلا كل واحد يلا. هلا انا بحب يعني هي تقريبا اضعف وحدة بس كمان قوية كتير صراحة. لا مبتدئ يعني هذه السفرية منيحة كتير يا مبتدئ بس غالية كمان. ما بعرف بس حقها شي تقريبا اشتريتها وقتها بتهلس لحالها. بس المشكلة بالطيارة انه لما بدك ترجع تحطها خلاص انفجرت اول مرة ما بتقدر. اما الطيارات التانية بلا بتقدر يعني مثلا هيك اوكي لا اوكي شكلي رحت فيها والله. احا لايكم انا يعني هلا اذا واحد برو بهاللعبة عم يحضرني بيقولش هاللعبة. يا ربي يلا بس انا بدي اعمل هيك.
يلا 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 بسرعة. أخيرا جئت بداية يخرباتها. اوكي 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 لسه. كلتو اوكي اوكي حاتركه. اوكي لا شو اوكي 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 اوكي. لا لا حموت. شيت. يلا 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 بدي شوي. لكن المشكلة الوحيدة بهالسفينة انه ما فيها اسلحة، يعني هي بتضرب لحالها. عرفتوا كيف؟ بتضرب لحالها، فلهيك انا ما كل هالأذى. انا كل تقريبا سياراتي اوكي اوكي ماتت. بي واحد كمان اوكي. تعالوا نشوف شو حيصير هلا. طبعا اللي حب اللعبة حط لايك مشان اعرف، مشان اذا بدي انزل شي تاني، اذا بنزل شي تاني ولا نفس اللعبة. عرفتوا كيف؟ لا حموت على الاقل خليني اعملها. لا مثلي اوكي بدي ايانا عارفين بدي ايانا. اوكي بوم. لا اول